السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه المنوي. في درسنا النهاردة إن شاء الله كل سنة وانتم طيبين هنستكمل مع بعض سلسلة حلقات عرايس رمضان أو الشخصيات الرمضانية. رب ينعاد عليكم وعلينا بالخير واليمن والبركات. النهاردة هنعمل شخصية فنانيس الMVC. أظن شخصية محبوبة جدا ومشهورة جدا ومعروفة. هنستخدم الخامات اللي هنستخدمها النهاردة هي الخيوط القطن زي ما عملنا فطوطة، وطبعا اي نوع خيط متوفر عندك استخدميه، انا ما بحددش نوع معين يا جماعة. الخامات المتاحة عندك، الامكانيات المتاحة عندك، اعملي حاجة تفرحك وتفرح ولادك وتفرح اصدقائك كمان بامكانياتك البسيطة المحدودة. هنستخدم اللون السكري للبشرة والايدين، وطبعا اللون البشرة فنانيس هي اما ما بين اللون السكري او اللون السيمون اللي هو البصلي شويه، بيكون بردك احلى في لون البشره، بس بصراحه انا ما لقيتهوش. لو توفر عندكم استخدموه. هنستخدم الخيوط دي النهارده، ولو حابين تستخدموا اليز ديفا بردك حلوه جدا في العرايس. هنستخدم للرجلين او الشوز بتاع فنانيس اللون السماوي واللون الاصفر او الكموني دوت، هنستخدمه طبعا في حروف الجاكيت. الجاكيت بتاع فنانيس بيكون لونه بني وحروفه اصفر، او لو حابين تستبدلوه باللون الاحمر مفيش مشكله. اللونين الاخضر هنستخدم درجتين من الاخضر، واحد للبنطلون وواحد للجاكيت. طبعا الكوفيه والحزام بتاع فنانيس بردك بيكون باللون البني، عشان كده قلت لكم لو حابين تستبدلوا الجاكيت بدل البني نعمله باللون الاحمر زي ما تحبوا مفيش مشكله. هنستخدم الابر كمان رقم 1.4 ملم و1 ملم، والمقص والماركر عشان نحدد بس مكان البداية اللي بنبدأ فيه كل راوند. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة هنبدأها مع بعض هي راس فنانيس. طيب في ناس كتير منهم طبعا صديقة مدام نوجة، طبعا انا بقول لها يا نوجة عشان هي مش عايزة اقول اسمها عشان بس ما تزعلش مني. نوجة بتقول ان هي مش بتعرف تعمل الدايرة السحرية مع ان هي سهلة جدا وبسيطة. يا حبيبة قلبي احنا هنبدأها مع بعض دلوقتي واحدة واحدة وبالراحة. احنا بنجيب الخيط بتاعنا بالشكل دوت، بسيب مسافة من الخيط وببدأ الف على صباعي، صباع او صباعين زي ما انت حابة. بلف على صباعي الخيط بالشكل دوت، وبعد كده باجي للناحية التانية وبعمل حرف الاكس يعني حرف الفي، وبعد كده بلف صباعي للناحية التانية. هستخدم دلوقتي الابرة رقم 1.4 ملم. هدخل بالابرة بتاعتي بسن الابرة بتاعتي تحت اول لفة موجودة على صباعي، وبسن الابرة هسحب تاني لفة هخرج بيها من تحتي بالشكل ده. دلوقتي الخيط على صباعي انا هخرجه من صباعي بس على شرط. احنا دلوقتي شايفين ان الخيط عشان يبان اكتر بس اهو المتصل بالبكرة داخل جوه الدايرة دي، والخيط كمان اللي مش متصل بالبكرة الاتنين داخلين جوه الدايرة اهو. شايفين الاتنين داخل الحلقة. في المرحلة دي انا طبعا بتاني ماسكة الخيط ما خليهوش يفلت مني خالص، برفع الخيط اللي متصل بالبكرة على ايدي بالشكل دوت وبمسكه بالطريقة دي وبشتغل سلسلة علشان اقفل الدايرة السحرية بتاعتي وما تفكش مني، وفي نفس الوقت السلسلة دي هي ارتفاع غرزة الحشو اللي هشتغلها داخل الحلقة السحرية بتاعتنا. اول حاجة هنبدأ نعملها الراوند الاول هو 6 غرز حشو. الارتفاع طبعا مش هنحسبه، هنبدأ نشتغل 1 2 شغلي بيكون داخل الفراغ ده 3 4 5 6. هشد الخيط القصير علشان اقفل الدايرة بتاعتي بالشكل ده واعدل شغلي طبعا. شده كويس اقفل الدايرة السحرية بتاعتي.
بالشكل دوت الدايرة السحرية بتاعتنا خلاص قفلت اهي. بعد كده هنبدأ نعمل تزايد. طيب التزايد هيكون ازاي؟ احنا مش هنقفل الراوند بتاعنا، هنشتغل بشكل حلزوني ومش هقفل الراوند بتاعي. طيب هبدأ اشتغل فوق الست غرز اللي موجودين معايا، فوق كل غرزة فيهم مرتين، يعني الست غرز هيبقوا 12 غرزة. دي اول غرزة اهي، ادي واحد، وهشتغل تاني فوقيها مرة كمان، بس قبل ما اشتغل المرة التانية هحط الماركر فوق اول غرزة اشتغلتها علشان ابقى عارفة المكان اللي انا اشتغلت فيه. ودي تاني واحدة اهي فوق اول غرزة، يبقى بشتغل فوق كل غرزة مرتين. طبعا انت لو بتعدي في كل راوند وعارفة انت واقفة فين هتعرفي من غير ماركر تشتغلي. لو طبعا مش بتعدي وبتلخبطي في العدد يبقى تحطي الماركر احسن. دي رقم 2 هشتغل فوقيها مرتين، 1 2، ورقم 3 كده، 1 2، 4 اللي جاية، 1 عفوا، 2 عفوا، رقم 5، 1 2، ورقم 6 وهي اخر غرزة عندنا نشتغل فوقيها مرتين، 1 2. يبقى احنا كده عفوا معانا 12 غرزة حشو في الراوند دوت زي ما احنا شايفين. في البداية نفضل طبعا بنشده كويس عشان نقفل المركز بتاع السنتر بتاع الدايرة السحرية بتاعتنا. لو حاسين ان هو هيفضل يتشد معانا احنا بأي لزق او مسدس شمع بنحط نقطة من جوه بنخليه يثبت ما يفتحش معانا تاني. طيب احنا كده معانا في الراوند دوت، الراوند رقم 2 معانا 12 غرزة حشو، لسه عايزين نعمل تزايد تاني. طب هنعمل تزايد في الغرزة رقم 2 دي، طبعا اول غرزة المفروض هشتغل فيها، هشيل بس الماركر دلوقتي وهروح اشتغل فيها اول واحدة بدون تزايد، هحط الماركر بتاعي تاني ورقم 2 هي اللي هشتغل فوقيها مرتين. يعني اول واحدة انا بشتغلش فوقيها تزايد، تاني واحدة دايما في السطر دوت هنشغل فيها تزايد، ادي 1 2 في نفس الفراغ، وهرجع اكرر نفس الحكاية. رقم 1 اللي هتقابلني اهي هشتغل فيها مرة، واللي بعدها هي اللي هعمل فيها تزايد. يعني التزايد في الراوند دوت دايما هيكون في رقم 2، 1 بدون تزايد و2 هعمل فيها التزايد. هكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة وهرجع لكم، ولما هرجع ان شاء الله هيكون معايا في السطر دوت 18 غرزة حشو. رجعت لكم تاني وبالشكل ده فاضل لي اخر غرزة. اخر غرزة المفروض تكون فيها عدد زوجي من الغرز، ودي ملحوظة مهمة جدا لما بنشتغل في اي قرص فيه تزايد، ان لما بتكوني بتعملي تزايد لازم اخر غرزة في السطر عندك تنتهي بعدد زوجي من الغرز. يعني ايه عدد زوجي من الغرز؟ يعني يكون داخل الفراغ اللي فيها 2 من الغرز، يعني مش واحدة. لو انا كده مثلا انا من غير ما اعد وانا بشتغل واحدة فيها واحدة من غير تزايد، واحدة فيها تزايد، ومن غير تزايد بتزايد، من غير تزايد بتزايد، في النهاية خالص لازم يكون اخر غرزة عندي في السطر يكون فيها تزايد او تناقص. لو انا بعمل تناقص بردك لازم اخر غرزة عندي في الراوند تكون فيها تناقص. عشان كده لازم نكون واخدين بالنا من اخر غرزة. لو انت ما بتعديش العدد كله مش مشكلة، لكن الاهم طبعا انك تشوفي اخر غرزة ختمت عندك بعدد فردي ولا عدد زوجي من الغرز. ملحوظة تانية بردك، انت العدد اللي بتبدأي بيه الدايرة بتاعتك هو نفس العدد اللي بيزيد معاكي في كل سطر. يعني احنا بدأنا ب6 غرز حشو، عملت تزايد في كل الغرز، لو لاحظنا ان احنا 6 و6 بقوا 12، يبقى احنا كده اللي زاد معانا 6 غرز حشو زيهم زي البداية بالظبط. السطر اللي بعده زودنا في رقم 2 بقوا 18، يعني بردك اللي زاد معايا 6، وفي كل راوند هيزيد هنلاقي بردك اللي بيزيد معانا 6 غرز زي ما احنا بدأنا بالظبط ب6 غرز. السطر اللي جاي هنبدأ نعمل تزايد تاني. التزايد في السطر دوت هيكون في الغرزة رقم 3. يعني انا السطر اللي فات كان التزايد بتاعي في الغرزة رقم 2، كنت بشغل واحدة بدون تزايد والتانية بعمل فيها التزايد. السطر ده هنشغل 1 بدون تزايد و2 بدون تزايد، ورقم 3 هي اللي هشغل فيها التزايد،
وفي نهاية الراوند يكون معايا 24 غرزة حشو. كده دي اول واحدة عندي وهنحط فيها الماركر. ودي رقم 2 طبعا هنشغلها بدون تزايد. رقم 3 هي اللي هنشغل فوقيها مرتين، يعني هي اللي فيها تزايد دايما في الراوند دوت اللي معايا. يعني بشغل 1 بدون تزايد و2 كده، 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، 3 هنشغل فوقيها مرتين، 1 2، وبكمل الراوند بتاعي. وفي النهاية زي ما اتفقنا بيكون معانا 24 غرزة حشو. بكده انا خلاص خلصت الراوند بتاعي وبقى معايا 24 غرزة حشو. الراوند اللي جاي وكمان الاربعة اللي بعديه يعني 5 سطور هنعمل العدد فيهم ثابت، مش هزود خلاص حاجة، يعني هشتغل بعدد ثابت اللي هو 24 غرزة حشو لمسافة 5 سطور. اني انا بشتغل فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها، مش هعمل تزايد في اي رقم من الارقام اللي قدامي. نفضل نشتغل 5 سطور، والسطر اللي انا بدأته دوت رقم 1 يبقى كمان بعديه 4 يبقى 5 كلهم على بعضهم 5 سطور ب24 غرزة حشو فوق كل غرزة زيها وبدون اي تزايد. هكمل 5 سطور بنفس الطريقة وبدون اي تزايد على 24 غرزة حشو وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص خلصت 5 سطور بدون تزايد ب 24 غرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. السطر اللي جاي او الراوند اللي جاي احنا هنبدأ نعمل تزايد، بس هنعمل تزايد بطريقة معينة. انا محتاجة اعمل تزايد الفنانيس بيكون ليه خدود، وشه مليان شوية وبيكون ليه خدود، فاحنا محتاجين نزود المكان اللي هو قدام عند الوش في مكان الخدود، وطبعا مش هنعمل تزايد في الظهر كله، فاحنا مش محتاجين نعمل تزايد في الظهر. طيب هنشتغل ازاي؟ هشتغل 9 غرز عليهم تزايد كده، ادي 1 هشتغل فوقيها مرتين، وهحط الماركر بتاعي بداية طبعا الراوند بتاعي هنا في اول واحدة اشتغلتها. رقم 2 هنعمل فوقيها تزايد كده 2، ادي 1 2 3 كمان تزايد 1 2 4 هنعمل تزايد 1 2. رقم 5 كمان تزايد 1 2. ورقم 6 1 2 عفوا 7 1 2. رقم 8 1 2. رقم 9 1 2. 9 بس، مش هعمل بعد كده تزايد، هما 9 غرز في البداية في بداية الراوند زي ما احنا شايفين، هما اللي هنعمل فيهم التزايد، ودول اللي هيدوني شكل الخدود بتاعت فنانيس. ال15 غرزة اللي جايين هنشتغل غرزة حشو بدون تزايد، ادي 1 فوق كل واحدة غرزة زيها، 2 3 4 5. الماركر واقع بس احنا هنعرف المكان فين. 6 هقولكوا دلوقتي، 7. حاولي طبعا نضم ايدينا شوية، انا بس عشان بشتغل بسرعة في التصوير فساعات ايدي بتكون مبحبحة شوية. 8 9 10. لكن طبعا ضمي ايدك في الشغل عشان يطلع غرزة ضيقة، او لف الخيط على ايديكي واشتغلي، ده هيكون افضل. احنا كده عدينا كام؟ 8 9 10. هي كده اول غرزة هنا، يبقى 1 2 3، يبقى انا كده عديت، انا ممكن اتلخبط في العدد، هعد تاني نوصل لغاية المكان البداية بتاعتنا. دي اول غرزة اهي مكان الماركر، وهعد تاني اللي المفروض يكون معايا 15 غرزة حشو بدون تزايد. هعد بقى ارجع للخلف كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 اهي، وبعديها التزايد. يبقى كده العدد بتاعنا صحيح ومظبوط. يبقى احنا كده اشتغلنا 9 غرز فيهم تزايد زي ما احنا شايفين الشكل اهو،
بدأ يبان 9 غرز بالتزايد و15 غرزة بدون تزايد. أصبح العدد معايا كام؟ التسعة نعملهم طبعا في 2 بقوا 18 غرزة حشو و15، يبقى العدد معايا في السطر دوت 33 غرزة حشو. السطر اللي جاي وكمان 3 سطور معاه، يعني 4 سطور هنشتغلهم بدون تزايد، يعني غرزة حشو فوق كل غرزة حشو زيها كده. دي أول واحدة معايا، مش هشتغل تزايد في السطر اللي جاي ده خلاص، أنا السطر اللي فيه تزايد هو اللي كان احنا اشتغلناه دوت. يبقى كده هنشتغل فوق كل غرزة حشو غرزة حشو زيها ب33 غرزة حشو حتى نصل إلى 4 سطور. هكمل 4 سطور بدون تزايد وهرجع لكم. بكده أكون خلصت 4 سطور بالطريقة دي زي ما احنا شايفين. ده خلف الرأس طبعا زي ما احنا شايفينها بشكل طبيعي جدا، ما فيهاش أي تزايد. والوش أهو مكان الخطوط بتاعتنا. لسه طبعا هنحدد ونجسم الجسم بتاعنا. الراوند اللي جاي اللي هو يعتبر رقم 5 بعد التزايد، انا هشتغله بس هعمل فيه تناقص فيه 3 غرز، بحيث ان انا عايزه العدد يوصل معايا ل 30 غرزة حشو، وبعد كده نبدأ نعمل تناقص بطريقتنا العادية ونشتغل بشكل طبيعي. طيب هشيل ال3 غرز منين؟ هشتغل 3 غرز كده. 1، حط بس الماركر بتاعنا. 2، ورقم 3 و4 هعمل فيهم تناقص تاني. هنشتغل 1، 2، او ممكن نعمل 3 ونعمل تناقص كده. دي 1، 2، كمان 3. نخليهم كل 3 تناقص، انا عايزة التناقص يكون في الوش كله كده. 3 بدون تناقص، والتناقص هيكون في 4 وفي 5 مع بعض. التناقص بتاعنا هيكون ازاي؟ انا بدخل في الضلع الامامي لاول غرزة. احنا بيبقى عندنا حرف الفي اهو على الابرة، انا عايزاه يكون باين اكتر. بيكون في ضلع امامي وضلع خلفي. الضلع الامامي اللي يكون في وشي دوت، الفتله اللي في وشي دي على طول، والخلفي اللي بيكون بعيد عني. هدخل في الضلع الامامي لاول غرزه، والضلع الامامي لتاني غرزه، وبعد كده هلف الخيط واخرج من الحلقتين دول. هتبقى معايا حلقتين نلف الخيط ونخرج منهم بالشكل دوت. انا اشتغلت الاتنين في غرزه واحده. تاني هكرر غرزه بدون تناقص، كمان 2 بدون تناقص، 3 بدون تناقص، رقم 4 و5 هنشغل فيهم التناقص. هاخد الضلع الأمامي لأول غرزة والضلع الأمامي لتاني غرزة، وبعد كده ألف الخيط واخرج من حلقتين، وألف الخيط واخرج من حلقتين. ثالث مرة كده. ادي 1، 2، 3. بعد كده هنعمل تناقص في الغرزتين اللي وراهم بنفس الطريقة بالشكل دوت. انا عملت تناقص خلاص في الغرز اللي انا ال3 اللي احنا عايزين نعمل فيهم تناقص. في المرحله دي هبدا اشتغل بقيه الراوند بتاعي بدون تناقص، وفي النهايه بيكون معايا 30 غرزه حشو في الراوند دوت. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده. هنبدا نعمل بقى تناقص ونقفل الرقبه بتاعتنا او الراس بتاعت فنانيس. التناقص بتاعنا في الراوند ده هيكون في الغرزة رقم 4، يعني احنا معانا 30 غرزة حشو، عايزين نشيل منهم 6، يبقى هنشتغل 6 مرات تناقص، يعني هنشتغل التناقص بتاعنا في الغرزة رقم 4 كده. دي أول واحدة بدون تناقص، حط الماركر بتاعنا. 2 بدون تناقص، 3 بدون تناقص، رقم 4 هي اللي هنعمل فيها التناقص، يعني 4 و5 هنشغل فيهم التناقص. تاني نكرر: 1 بدون تناقص، 2 بدون تناقص، 3 بدون تناقص، 4 و5 هما اللي هنشغل فيهم التناقص. واتفقنا التناقص بتاعنا بيكون في الضلع الأمامي للغرزة الأولى، والضلع كمان الأمامي للغرزة التانية. بعد كده بلف الخيط واخرج من الحلقتين، والف الخيط واخرج من الحلقتين اللي بقوا معايا على الإبرة.
وهكذا. طبعا الراوند بتاعي كله هخلصه بنفس الطريقة، 3 غرز بدون تناقص، ورابعة وخامسة بعمل فيهم تناقص. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلصت الراوند، وبقى معايا 24 غرزة حشو. زي ما احنا شايفين بدأ الشكل بتاعنا يبان ويظهر، خدود فنانيس الحلوة اهي. احنا على فكرة بعد ما نخلص ان شاء الله اللعبة بتاعتنا او الدمية بتاعتنا، احنا المفروض ان احنا بنحط بس نوع من احمر الخدود شوية كده بسيطة، نلون الخدود بتاعت فنانيس. كمان لو شغالين باللون السيمون برضك هنحط احمر خدود. دلوقتي في الراوند دوت، دي اول غرزة اهي عندي. الراوند ده هعمل تناقص بردك، التناقص بتاعي هيكون في الغرزة رقم 3، يعني هشتغل 2 غرزة بدون تناقص. ادي 1 ونحط الماركر بتاعنا، 2 بدون تناقص. رقم 3 ورقم 4 هما اللي هعمل فيهم تناقص مع بعض. باخد الضلع الأمامي لأول غرزة، وبدخل في الضلع الأمامي لتاني غرزة، بلف الخيط وبخرج من الحلقتين، ولف الخيط واخرج من حلقتين، وبكرر الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة. غرزتين بدون تناقص، 1 2، والاتنين اللي بعديهم بشغلهم مع بعض وبعمل فيهم التناقص بتاعي. في المرحلة دي احنا معانا 24 غرزة حشو، في نهاية الراوند هيكون معايا 18 غرزة حشو، لان احنا بنشيل 6 في كل سطر، بنشيل 6 من العدد زي ما اتفقنا. لما اكون بعمل تزايد نفس العدد اللي انا بدأت بيه هو اللي هيزيد معايا في الراوند، لما بكون بعمل تناقص نفس العدد هو اللي هينقص معايا في الراوند، طالما انا ظبطت الاعداد بتاعتي والشغل بتاعي هيمشي مظبوط. هكمل الراوند بالطريقة دي وهرجع لكم. رجعت لكم تاني في الراوند دوت، هنعمل تناقص تاني. التناقص بتاعي هيكون في غرزة رقم 2، يعني هشغل اول غرزة بدون تناقص، والتانية والتالتة هشغلهم مع بعض، يعني التناقص بتاعي هيبدأ في غرزة رقم 2. في نهاية الراوند بيكون معايا 12 غرزة حشو، غرزة بدون تناقص، والاتنين اللي بعديهم هعمل فيهم التناقص، وبكمل الراوند بتاعي وهرجع له بنفس الطريقة، وهيكون معانا 12 غرزة حشو. رجعت لكم تاني بالشكل ده، خلصت الراوند بتاعي. هنبدأ نحشيه بفايبر، واسفة طبعا ان ما قلتش الفايبر في البداية، هو طبعا مكون اساسي معايا بس كان بعيد عن ايديا، بس هو يعني شيء بديهي، انتوا اكيد عارفين ان احنا بنحشي العروسة فايبر يعني، فسامحوني في النقطة دي. بحشي طبعا الفايبر بتاعي. هكمل حشو وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل دوت. خلاص بعد ما حشينا الفايبر هنبدأ نحدد مكان العين بتاعنا. بنحدد مكان العين على اساس طبعا مكان الرقبة اهو، باجي من عند الرقبة، باجي طبعا في المنتصف، اختار مكان طبعا في الوسط هو مناسب للتطريز بتاعتي بالشكل ده، وهنعد 1 2 3 4 وندخل دوت. حابين نقرب شوية مفيش مشكلة، نخليهم 3 غرز بس، ايه لا هم 4 حلوين اوي. والودان بتاعتنا بردك بتكون في نفس مكان العين، يعني بتكون في نفس الخط بتاع العين هنا وهنا. طيب في المرحلة دي انا خلاص كده خلصت الراوند ده. هعمل ايه؟ انا عايزة افصل الخيط واخد جزء من اللون هو هنعمل بيه حاجة، طبعا مسافة من الخيط، وهدخل في الغرزة دي كده اللي بعدها. عايزة خلاص بقى اقفل الخيط بتاعي بغرزة منزلقة، طبعا مش عايزة
ببحبح كده. وبعد كده هلف الخيط على الابرة واخرج منه بالشكل ده. بعد كده هلضم الخيط بالابرة، هلضمها وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي بعد ما لضمنا الابرة بتاعتنا بالشكل دوت هدخل من هنا انا عايزة ادخل عند المكان اللي تحت العين على طول، وبخرج من المكان اللي تحت العين هنا. طرف الخيط بتاعي بسيب منه جزء هنا مش هكمله للاخر. بعد كده هدخل في المكان ده الجزئية اللي بعديها، يعني هقفل على غرزة وهاجي هنا عند مكان البق، نعد 1 2 3. بالشكل ده. وهنا هنعد 1 2 3 4 وندخل ونطلع تاني هنا في مكان العين تحت العين التانية. واللي انا هعمله ان انا هدخل في المكان ده اللي بعده وانزل تحت تاني، اخرج من نفس المكان اللي انا كنت دخلت منه. في المرحلة دي هبدأ اشد الخيط بتاعي. انا كل اللي انا عايزاه ان انا ابدأ اجسم طبعا شكل البق والخدود زي ما احنا شايفين اهو. بدأ طبعا الشكل بتاعنا يوضح ويبان بالطريقة دي اهو، خدود فنانيس. ولسه طبعا في المكان ده بقى هنركب البق، هنرسم البق بتاعنا، وهنا هنركب النوز بتاعتنا. مظبوط كويس بالشكل ده. وبعد كده الخيط بتاعي هاجي طرفين الخيط دوت اوله اهو اللي تحت، هربطهم الاتنين كويس في بعض. مرة واتنين. وبعد كده خلاص هقص الخيط بتاعي، وهدخل طبعا كل الخيوط اللي طالعة مني دي في الداخل، خلاص مش محتاجة. زي ما احنا شايفين اهو بدأنا نجسم او نكسم الشكل بتاعنا. في المرحلة دي هنبدأ نعمل النوز اللي هي الأنف بتاعت فنانيس. هنعمل ايه في مناخير فنانيس؟ هنيجي نعمل حلقة على الهواء بالشكل ده، ودي الإبرة رقم 1. أنا حابة إن أنا أشتغل بحاجة أصغر، وهقفل عقدة. بعد كده هعمل 4 سلسلة، 1 2 3 4. نشوف إذا كانت كبيرة ولا حلوة. نخليها 3 عشان ما تبقاش حجمها كبير جدا على الوش. بعد كده هرتفع سلسلة، هشتغل داخل، طبعا هفوت السلسلة اللي ارتفعتها، هشتغل داخل أول فراغ 2 حشو. أدي 1 2، والسلسلة اللي بعدها هشتغل فيها مرة،
واللي بعدها طبعا الزاوية التانية هنشتغل فيها كده 1 2 في نفس الزاوية اهو 3. هرجع تاني للغرزة اللي اشتغلنا فيها 1، هنشتغل في الطرف التاني بقى غرزة كمان 1 اهي. وعند الزاوية احنا اشتغلنا في بداية الراوند 2، هشتغل كمان 1 علشان نكون كملنا العدد 3 كده 1. يبقى كده معانا 3 في كل زاوية، وفي غرزة هنا. بعد كده نقفل بمنزلقة في اول غرزة ارتفعناها، ونشتغل كمان راوند بنفس العدد اللي معانا ده. وهقفل كده بمنزلقة كده. مناخير فنانيس اظن حجمها حلو قوي كده. هرتفع سلسلة، وممكن طبعا بدون ما نقفل بمنزلقة نشتغل بشكل تلقائي، يعني حلزوني زي ما عملنا الراس، لكن احنا طالما قفلنا مفيش مشكلة. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وهبدأ اشتغل على كل الغرز الموجودة قصادي. طبعا هي ضيقة جدا كده 1 بدون تزايد بقى. الراوند دوت هيكون بدون تزايد. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 احنا معانا 3 في الزاوية دي وواحدة هنا، يبقى كده 4. 3 في الزاوية دي وواحدة هنا، يبقى معانا 8 غرز مظبوط كده. وبعد كده نقفل بمنزلقة. احنا عندنا 8 1 2 3 4 5 6 7 8 مظبوط كده. كده حجم الأنف مظبوط. بس أسيب مسافة من الخيط أخيطها، نخيط بيها الأنف بتاعتنا، وبعد كده هنخرج بالشكل ده من هنا. طبعا أي خيوط زيادة أنا بدخلها داخل النوز بتاعته. نشوف بقى المكان المناسب لأنف فنانيس. أنا شايفة المكان ده حلو بيه ليها، فهثبتها بالخيط والإبرة طبعا وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما ثبت النوز او مناخير فنانيس زي ما احنا شايفين. هي انا ثبتها في المكان اللي يكون فوق المكان اللي احنا حددناه للبق بسطر على طول. بعد كده هنعمل ودان. انا عملت واحدة وهنعمل واحدة مع بعض بنفس الابرة رقم 1. هنعمل دايرة سحرية، وبداخل الدايرة السحرية هنعمل 5 غرز حشو. هي الودان فقط كده، مش هنعمل فيها حاجة تانية. هرتفع سلسلة واشغل 5 غرزة حشو.
1 2 3 4 5. ونشد الدايرة السحرية بتاعتنا نقفلها خالص. عفوا. هسيب مسافة من الخيط نخيط الودنين، وبعد كده هاجي اخرج من الحلقة اللي موجودة عندي على الإبرة بالشكل ده، ونلضم الإبرة بتاعتنا. وهنيجي زي ما اتفقنا عند المكان اللي جنب العين من ورا كده، وابدأ اثبت طبعا الودان بتاعتي. هثبتها بالخيط والإبرة بالشكل دوت وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده ركبنا ودان فنانيس، وكمان بالفرشة بتاعتي بطريقة بسيطة جدا حطيت بودرة الخدود زي ما احنا شايفين على الخدود وعلى جزء من الأنف بتاعة فنانيس، اديتها بس لون وردي جميل كده بالشكل ده. يا دوب بس حاجة ايه تدينا لون وردي حلو، خلي شكل العروسة بتاعتنا جميل. في المرحلة دي هنبدأ نطرز العيون. هدخل من فوق، هحدد مكان العين. احنا مكان العين بتاعنا هنا اهو، فانا هاخد 1 2 وكده 1 2 هنعمل فيها اللون الاسود. هطلع كده في المكان اللي انا حددته، عيون فنانيس حاجة بسيطة جدا اهي. احنا بمجرد بس بنملى المكان ده بالطول كده، وتاني هطلع كمان مرة. خيط عمال يقعد معانا، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بالشكل ده اهو كده. وبعد كده هطلع هنا وهروح للمكان التاني، اشيل العلامة بتاعتنا بسم الله، ونحدد. هنعد 1 2 3 4. نروح للمكان اللي قصاده على طول اهو،
ونعمل العين التانية بتاعتنا بنفس الطريقة. وبظلل المكان كله زي ما عملنا في العين الأولى بالشكل ده. وبعد كده طبعا هنعمل البق، ممكن بق نعمله بالأحمر وممكن نعمله بالأسود، لا نخلينا دلوقتي في الحواجب. بس أنا نعمل بقية العين أول وبعد كده ننزل للحواجب. هنجيب اللون الأبيض هدخل في المكان ده وهعمل بس خط هنا أبيض جنب الأسود بالشكل ده. تاني هنزل مرة كمان بس أدعم اللون الأبيض وهروح للطرف التاني من هنا ونبدأ نملى بالأبيض الاتجاه ده. بملى 3 خطوط بالشكل ده وبروح أكمل العين التانية بنفس الطريقة اهي. بعمل هنا خط في المكان ده وبدعمه تاني علشان بس اللون الأبيض بتاعي يوضح. هو هيبان أكتر لو انتوا شغالين باللون السيمون، يمكن أنا عشان شغالة باللون الأوف وايت مش واضح أوي بس باين برضك. وبعد كده هاجي هنا اهو وبظلل زي ما اتفقنا 3 خطوط بالشكل ده. ونظبط بقى الأسود بتاعنا وبعد كده انا بس عايزه الاسود دوت يكون قد الاسود ده، انا حاسه ان الاسود ده اكتر شويه. بس نعمل الحاجب هنا
بالشكل دوت. هو مجرد بس خطين على بعض بالطريقة دي. وهروح لمكان العين التانية وهعمل الحاجب التاني. بالشكل ده. انا بس حابة يعني ايوه كده بالظبط مظبوط عشان تبقى العين دي قد العين دي. لسه برضك في حاجة مش مظبوطة. انا عايزة دي تكون قد دي بالظبط، مش عايزة اقل ولا اكتر. واللون الابيض بس متداخل معايا، هو ده اللي عامل لي ازمة. وبالشكل دوت هنزل بقى عند الفم. بس لا انا مش عايزة ابين كده الخيط. ننزل بس بطريقة مش واضحة. احنا كده ظبطنا العين بتاعتنا، هنزل للفم. هضم الابرة وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي المرحلة دي زي ما اتفقنا هننزل من فوق لمكان الفم. في المرحلة دي انا هبدأ احدد الفم بتاعي. احنا طبعا محددين الفم، بس احنا عايزين نعمله بشكل ابتسامة شوية، مش مجرد خط. بالشكل دوت اهو. وهننزل نعمل الدقن بتاعت فنانيس. الدقن بتاعتنا بتكون بالشكل ده.
بالشكل ده. وخلص معايا الخيط طبعا هلضم تاني وهكمل الدقن بتاعتي، هلضم الخيط وارجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده انا دخلت من تحت تاني اهو. وهكمل الدقن بتاعي فنانيس. مجرد بس شكل بسيط بيكون زي السبعة بالشكل ده. وطبعا انا بظلل كل الاماكن بتاعتي بشكل مظبوط. ولو عايزين تعملوا لها حدود طبعا بنيجي كده اهو. وبساوي طبعا الدقن او اللحية سوري، لحية فنانيس بالشكل ده. بالطريقة دي خلاص احنا كده خلصنا الراس. هنبدأ نعمل الطاقية والكوفية ونبدأ نعمل جسم فنانيس، وهرجع لكم لما اجهز الادوات بتاعتي. رجعت لكم تاني وبعد ما خلصنا خلاص مرحلة التطريز وانتهينا من راس فنانيس كده. هنبدأ نعمل الطاقية. طاقية فنانيس هتكون دايرة سحرية، ممكن نشتغلها بالإبرة 1 و4. وداخل الدايرة السحرية بتاعتنا هنشغل 5 غرزة حشو. 1 عفوا 2 3 4 5. ونقفل الدايرة السحرية بتاعتنا. وهنبدأ نعمل تزايد، بس طريقة التزايد في المرحلة دي هتكون بس في الماركر اني انا هشغل على اول واحدة تزايد والتانية لا، يعني راوند بتاعي كله. بس المفروض ان احنا دايما كنا بنبدأ التزايد في الغرزة رقم 2 عشان نعمل شكل القرطاس او شكل الطرطور. هنشتغل التزايد في اول غرزة ونحط الماركر بتاعنا. اشتغلنا كده فوق الغرزة دي مرة، هنشتغل كمان فوقيها مرة كمان. واللي بعدها مش هشغل فيها تزايد، دي رقم 2. رقم 3 هنشغل تزايد 1 2 4 مفيش تزايد.
رقم 5 وهي آخر غرزة فيها تزايد. 1 2. الراوند اللي جاي هيكون بدون تزايد كله. دي كده أول غرزة. 2 3 4 5 6 7 8. والشغل بتاعنا طبعا هيبدأ ياخد شكل ال8 أو القرطاس أو الطرطور. طبعا الراوند اللي جاي هيكون فيه تزايد. التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم 2، يعني هشغل واحدة بدون تزايد، ودي أول غرزة معايا. ورقم 2 هي اللي هيكون فيها التزايد بتاعي. نشغل فوقيها مرتين، نعدل بس حرف الفي بتاعنا. ادي 1، ومرة كمان في نفس الفراغ 2 اللي بعدها بدون تزايد. رقم 2 بالتزايد. دايما الراوند ده كده هيكون واحدة بدون تزايد ورقم 2 هي اللي فيها التزايد. دي كده رقم 2 اهي. اللي بعدها بدون تزايد. ورقم 2 فيها تزايد. 1 2. دي بدون تزايد، ورقم 2 فيها تزايد، وهي آخر واحدة اهي. 1 2. السطر اللي جاي هيكون بدون تزايد كل الغرز اللي معايا. وبكمل الراوند بتاعي كله لغاية ما اوصل الماركر بدون تزايد. هكمل وهرجع لكم. السطر اللي جاي هيكون معايا تزايد. التزايد هيكون في الغرزة رقم 3، وهنبدأ بقى نشتغل التزايد بتاعنا بشكل طبيعي بالأعداد اللي احنا متعودين عليها. ان السطر ده هيكون التزايد بتاعي في الغرزة رقم 3، السطر اللي بعده هيكون التزايد بتاعي في الغرزة رقم 4، يعني اللي بعده هيكون بدون تزايد، اللي بعده هيكون في الغرزة رقم 4 وسطر بدون تزايد، واللي بعده هيكون في الغرزة رقم 5 لغاية ما بوصل لطول الطاقية او الطرطور بتاع فنانيس. هكمل بنفس الطريقة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده اكون خلاص خلصت طاقية فنانيس زي ما احنا شايفين. هكتفي بالطول دوت. اخر تزايد انا وصلت له كان السطر اللي فيه التزايد بتاعي في الغرزة رقم 4، وزي ما اتفقنا سطر بدون تزايد وسطر فيه تزايد. اشتغلنا طبعا اول راوند ب5 غرزة حشو. في الراوند التاني عملت التزايد في الغرزة رقم 1، وبعد كده التانية ما فيهاش تزايد. السطر اللي بعده كان التزايد بتاعي في الغرزة رقم 2. السطر اللي بعده، يعني احنا اشتغلنا السطر الاول 5، بعد كده عملنا تزايد في رقم 1، اللي بعده ما كانش فيه تزايد، اللي بعده التزايد بتاعه كان في رقم 2، اللي بعده ما فيش تزايد، اللي بعده التزايد كان في رقم 3، اللي بعده ما فيش تزايد، اللي بعده كان في رقم 4، واخر واحد بدون تزايد. في المرحلة دي خلاص انا اكتفيت بالطول دوت. هسيب بس مسافة من الخيط تأمن الشغل بتاعي، وبعد كده هروح للغرزة اللي بعدها هعمل منزلقة بس عشان نساوي الشكل، وبعد كده نخرج بالشكل دوت.
المرحلة دي كده بقالنا الكوفية. كل حاجة نعملها هنثبتها مكانها. بالشكل ده. طيب الكوفية بتكون باللون البني. نجيب اللون البني. الكوفية عبارة عن بس شكل مستطيل، يعني هنعمل مجموعة من السلاسل، هنعمل حلقة وعقدة بداية، نعمل مجموعة من السلاسل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، ونشوف إذا كان هتلف لسه 13 14 15 16 17 18 19 20. احنا طبعا عايزين الطاقية بتاعتنا تلف على بعضها لسه طبعا، الكوفية قصدي، سوري، السكارف بتاعه 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. كمان محتاجين 10 سلسلة أو 5 لأن احنا عايزين نلف الكوفية كلها على بعضها. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هنكتفي بالطول دوت، ونبدأ في المرحلة اللي جاية هنشتغل بغرزة العمود بلف، لأن هي سطر واحد بس اللي هنعمله. هرتفع 1 2 3 سلسلة، وأروح أشتغل على السلسلة رقم 4 عمود بلفة، وعلى كل السلاسل اللي جاية هشتغل بغرزة العمود بلفة بالشكل دوت لغاية ما أكون زي ما احنا شايفين الإطار بتاعنا اللي هي الكوفية بتاعت فنانيس. هكمل على كل السلاسل اللي معايا بغرزة العمود بلفة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وخلاص خلصنا كوفية فنانيس اهي. بنجيبها من ورا بالشكل ده. طبعا احنا بنثبت في النهاية يا جماعة، مش هثبت دلوقتي بس عشان خاطر ايه هو في تفاصيل كتير، فمش حابة ان احنا نضيع الوقت في التثبيت هنثبته بمسدس شمع او بالخيط والابرة، مفيش مشكلة. بنجيب الكوفية بتاعتنا اهي، بنلفها بالشكل ده، ونجيب الطرف التاني ونطلع كده زي حرف الاكس بالشكل ده. هثبت بس الدبابيس كمان بالشكل ده كده. عملنا، احنا طبعا هنقص الخيط اكيد، انا لسه مقصتش انا بس حبيت اوريكم، ببقى حابه ان انا اوريكم كل خطوه بعد كده بتكون شكلها ايه. طيب نسيب دلوقتي اللون البراون او البني، ونسيب كمان كوفيه فنانيس بعد ما خلصت وبقت جميله جدا اهي. وهنبدا نعمل ايدين فنانيس. الايد اول حاجه هنبداها، سوري يا فنانيس، هنبدا نعمل باللون البري. كف الايد معانا هيبدا بدايره سحريه بالشكل دوت. هرتفع سلسلة وداخل الدايرة السحرية هشتغل 6 غرز حشو،
1 عفوا 2 3 4 5 6. نقفل الدايرة السحرية بتاعتنا، وهشتغل كمان 2 راوند بنفس العدد، مش هزود حاجة. دي كده اول غرزة عندي 1، وهحط الماركر بتاعي وهشتغل الراوند ده كله بدون تزايد، وكمان 2 راوند بنفس اللون بدون تزايد. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، ودي الغرزة رقم 6 في اخر راوند انا اشتغلته، رقم 3 يعتبر. وهنبدأ نغير اللون. لما اجي اغير اللون انا ما بغيروش في الراوند الجديد، بغيره في اخر غرزة من الراوند القديم. يعني انا دلوقتي معايا الحلقتين بتوع اخر غرزة حشو، هسحبهم، مش هسحبهم باللون السكري، لا هسحبهم باللون الاخضر. في المرحلة دي خلاص انا خلصت اللون اللي هو السكري او لون البشرة. هربط طرفين الخيط. وانا قصيت ايه؟ ده بتاع البداية، يبقى ده اللي احنا هنربطه في الخيط الجديد. طرفين الخيط القصيرين في بعض عشان بعد كده نشتغل واحنا مثبتين الشغل بتاعنا. وطبعا اطراف الخيوط دي كلها هندخلها داخل الشغل عشان ايه؟ ما تعملناش لبخة بالشكل ده. دلوقتي هبدأ اشتغل الراوند الجديد. هنشتغل بردك بنفس العدد لطول الايد بقى، يعني هنشتغل كمان دول احنا اشتغلنا كده 3، هنشتغل كمان 6 اسطر بنفس العدد ونفس الشكل بدون اي تزايد باللون الاخضر. بس انا عايزة كمان نعمل حاجة، احنا مش هنشتغل على الضلع الامامي، هشتغل على الضلع الخلفي للغرزة. كده 1. هو الراوند ده بس اللي هشتغله على الضلع الخلفي الغرزة عشان يبان بس ان هو زي الملابس بشكل بارز شوية. 2 3 4 5. ودي اخر غرزة رقم 6 بنشغلها في الضلع الخلفي. الراوند اللي جاي وكل الاسطر اللي جاية هنشتغلهم عادي في حرف الفي بشكل طبيعي، ما عندناش اي مشكلة. الشكل دوت اهو. دي اول واحدة، وهحط الماركر بتاعي وهبدأ اشتغل بعد كده 5 اسطر بنفس الطريقة ب6 غرز حشو. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده. خلاص خلصت الايد وكمان عملت ايد تانية. انا ارتفعت 8 اسطر مش 5، حبيت ان انا اطول الايد شوية. في المرحلة دي خلاص هنقص الخيط ونسيب مسافة كافية من الخيط تسمح ان احنا نخيط الايدين كمان. هروح للغرزة اللي بعدها بعد اخر غرزة اشتغلتها ونقفل بمنزلقة. وبعد كده هخرج من الخيط بتاعي. بامكانك تحشيه بالفايبر، وممكن لو عندك سلك الكهرباء زي ما اتفقنا قبل كده ان انتي تحطيه فيه بالشكل دوت على قد الطول طبعا اللي انتي محتاجاه، والباقي بنقصه. لان زي ما احنا شايفين هو الحجم اساسا صغير جدا بالشكل ده.
في المرحلة اللي جاية احنا عملنا الايد بنفس اللون اللي هنعمل بيه الجزء اللي فوق من جسم فنانيس. احنا اتفقنا اللون الاخضر هنقسمه لجزئين، جزء للبنطلون وجزء للتيشيرت او البلوزة اللي بيلبسها تحت الجاكيت. رجلين فنانيس بتكون هنبدأها باللون السماوي دوت. هشتغل معاكم بالإبرة الصغيرة رقم 1. بتكون دايرة سحرية وهرتفع سلسلة وهشتغل داخل الدايرة السحرية 6 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6. نقفل الدايرة السحرية بتاعتنا وهنشتغل تزايد على كل الغرز بحيث يكون العدد معايا 12. هشتغل تزايد على السطر دوت زي ما اشتغلنا بالظبط في الراس وفي احنا اشتغلنا راس بس فيها تزايد، احنا ما عملناش في الايدين تزايد. هشتغل تزايد في الراوند اللي جاي كله على كل الغرز ال6 يبقوا معايا 12 غرزة حشو. هكمل وهرجع لكم وبكده اكون خلاص خلصت الراوند ده وبقى معايا 12 غرزة حشو في السطر دوت. السطرين اللي جايين هشتغلهم بنفس العدد بدون اي تزايد، يعني 12 غرزة حشو على 12 غرزة حشو لمسافة سطرين بالشكل ده. هشتغل سطرين وهرجع لكم بالشكل ده. خلاص ارتفعت سطرين زي ما احنا شايفين. في المرحلة دي هبدأ اعمل تناقص. هنشتغل اول 4 غرز عليهم تناقص كده، هناخد 2 مع بعض، يعني نشتغل 4 مرات تناقص. 8 غرز الاولانيين ادي 1 ودول 2 رقم 2 اهم، والاتنين اللي بعديهم رقم 3 نعمل فيهم تناقص، واخر 2 هنعمل فيهم تناقص كده. يبقى معايا 4 غرز بالشكل ده، وبعد كده هنشتغل 4 غرز بدون تناقص. ادي 1 2 3 4. يبقى احنا كده عملنا تناقص في ال8 غرز الاولانيين، خدنا ال8 خليناهم 4 والاربع غرز الباقيين من ال12 اشتغلناهم بدون تناقص علشان نعمل الشكل الخاص برجلين فنانيس. انا بس بحاول ادخل الخيط اللي هو بتاع البداية دوت في الداخل عشان ما يزعجناش بالشكل ده. ده اللي احنا حابينه، ان انا كنا نوصل للشكل دوت، ان احنا من ورا الرجل بتكون طبيعية ومن قدام بتدينا شكل الشوز شوية. في المرحلة اللي جاية هنبدأ نغير اللون. انا بس هرجع لنص غرزة الحشو اخلي الحلقتين معايا على الابرة. في المرحلة دي هجيب الخيط الاخضر بس لون البنطلون بقى، مش اللون اللي احنا اشتغلنا بيه الايدين، الاخضر التاني زي ما اتفقنا بنلف حلقة على ايدينا بالشكل ده ونسحب بيها، نسحبها من الحلقتين الموجودين على الابرة. وطبعا نقص الخيط السماوي مش محتاجينه تاني. وهنربط طرفين الخيط مع بعض علشان نثبت الشغل بتاعنا بالشكل ده. وهبدأ اشتغل باللون الاخضر بس بردك عشان مش عايزين اي ازعاج. ندخل كل الخيوط الزيادة بتاعتنا للداخل. في الراوند اللي جاي احنا طبعا احنا كده لسه ما بدأناش الراوند بتاعنا،
هنا اول غرزة هعمل فيها تزايد، ادي واحد، هحط الماركر بتاعي نفس المكان، هشتغل تاني لان احنا اتفقنا اول غرزة هنعمل فيها تزايد، والتانية بدون تزايد، كده اتنين، واللي بعدها في تزايد، يعني واحدة بدون تزايد والتانية يعني فيها تزايد، كده واحد، اول واحدة تزايد دي كده رقم، كده دول اتنين، ودي واحدة ودي اتنين، الغرزة اللي بعدها واحدة، واللي بعدها اتنين، وهكذا غرزة ما فيهاش تزايد، وغرزة اللي بعدها فيها اتنين من الغرز، كده واحدة بدون تزايد، ودي كده اللي بعدها فيها تزايد، ودي اخر واحدة معايا في الراوند ده. السطرين الجايين هشتغلهم بدون تزايد بنفس العدد الموجود معايا، على كل غرزة حشو غرزة حشو زيها لمسافة سطرين زي ما اتفقنا، هكمل وهرجع لكم. كده اكون خلصت السطرين، هعمل تزايد في السطر اللي جاي، التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم اتنين، دي اول واحدة هشغلها بدون تزايد، كده واحد، وفي رقم اتنين هنشغل التزايد بتاعنا، ادي واحد اتنين، وهكذا السطر بتاعي كله هيكون غرزة بدون تزايد، واللي بعدها رقم اتنين هي دايما اللي هيكون فيها التزايد بتاعنا، والراوند اللي جاي هنشتغله بدون تزايد، والراوند اللي بعده هعمل تزايد في الغرزة رقم تلاتة، وبعد كده هشتغل سطر بدون تزايد، هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل دوت. انا عملت كل الاسطر اللي اتفقنا عليها، بقى معايا 24 غرزة حشو على الراوند اللي انا عليه دوت. في نهاية الراوند مش هكمل للناحية التانية، هروح للرجل التانية، انا عملت كمان رجل تانية، هشتغل هي فيها هي بقى بقية غرز الحشو، دي كده اول واحدة هشبكهم مع بعض بالشكل دوت، وهنشتغل واحد ونحط الماركر بتاعنا، بس نشتغل شوية كمان، اتنين، تلاتة، أربعة، بشتغل كل الغرز بتاعتي طبعا ال24، ولما اوصل للطرف دوت هشبك في الرجل التانية، بشغل طبعا بغرز الحشو بشكل طبيعي، فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها زي ما احنا شايفين، حتى نصل الى الطرف الاخر. بالشكل ده، على كل غرز الحشو الموجودة قصادي بشتغل طبعا، دي كانت اول غرزة حشو الناحية التانية او في الرجل دي،
بعد كده وانا في المكان دوت هروح للرجل التانية بتاعتي دي، وهبدأ اشتغل على اول غرزة حشو موجودة عندي في الطرف التاني زي ما احنا شايفين بالشكل ده، وهكمل طبعا لغاية ما اوصل للبداية بشكل طبيعي فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص احنا شبكنا الرجلين مع بعضها زي ما احنا شايفين. هرتفع كمان سطرين بنفس العدد الموجود معايا اللي هو 24 و24، يبقى معانا 48 غرزة حشو في كل راوند. هكمل بالشكل ده سطرين بدون اي تزايد. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده زي ما احنا اتفقنا. طبعا اشتغلت زي ما احنا اتفقنا سطرين بدون اي تزايد على 48 غرزة حشو. في الراوند دوت هنبدأ نعمل تزايد تاني. التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم 8، يعني هشتغل 7 غرز بدون تزايد، والتزايد بتاعنا هيكون في الغرزة رقم 8 دي. بس نشتغلها لاني فكتها كانت واسعة. ودي رقم 1 كده، دي رقم 1 هنحط فيها الماركر بتاعنا. هنشتغل كمان 2 ورقم 3 و4 و5 6 7 ورقم 8 هنشغل فيها مرتين، يعني هي دايما اللي هيكون فيها التزايد. السطر بتاعي ده كله هيكون 7 غرز بدون تزايد، وفي رقم 8 هنشغل التزايد. هكمل السطر كله بنفس الطريقة، وهشتغل كمان فوقيه سطرين بدون تزايد بنفس العدد. هيكون العدد معانا في النهاية 54 غرزة حشو. هكمل وهرجع لكم تاني. نأكد قبل ما أفصل معاكم، السطر دوت دايما هيكون في الغرزة رقم 8 التزايد بتاعي، يعني هشتغل 7 غرز بدون تزايد، وفي رقم 8 هشتغل مرتين. في نهاية الراوند كله هيكون معايا 54 غرزة حشو. السطرين اللي بعدهم هشتغلهم بنفس العدد 54 غرزة حشو بدون اي تزايد. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده زي ما احنا شايفين احنا خلاص ارتفعنا السطرين. في المرحلة دي هبدأ اعمل تناقص تاني، وزي ما احنا شايفين احنا بنعمل تيست كل مرحلة بخلصها بالشكل دوت كده. ما بقالناش غير بقية الجسم اللي فوق، وهنبدأ خلاص نبدأ نرتفع ونعمل تناقص علشان نقفل الجسم، وبعد كده مش هيفضل لنا غير الجاكيت والحزام. المرحلة دي احنا اخر سطر طبعا عملنا فيه تزايد كان في الغرزة رقم 8. السطر دوت هنعمل التناقص في الغرزة رقم 8. طالما نهينا اخر سطر بتزايد في رقم 8 يبقى لازم نرجع تاني لرقم 8. يبقى هنشتغل 7 غرز بدون تناقص كده. ادي 1 2 3 4 5 6 7 و8 و9 هناخدهم مع بعض في تناقص بالشكل ده، والسطر كله بكمله بنفس الطريقة لغاية تاني ما اوصل للي هو يكون معايا. احنا معانا 54 غرزة حشو، لما نشيل منهم 6 هيبقى معانا 48 غرزة حشو. هخلص السطر دوت بنفس الطريقة ان انا بعمل تناقص دايما في 8 و9، يعني بشتغل 7 غرز بدون تناقص، ورقم 8 ورقم 9 بشغلهم مع بعض في غرزة واحدة، يبقى معايا في النهاية 48 غرزة حشو. وهكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت التناقص، وانا في اخر غرزة عملت فيها تناقص خليت اخر حلقتين معايا على الابرة علشان خاطر احنا دلوقتي هنبدل للون الاخضر التاني اللي هو لون التيشيرت زي ما اتفقنا. هسحب الحلقتين باللون الجديد وخلاص هقص اللون القديم، وشكرا ميرسي خلاص مش محتاجينه. وهنربط طرفين الخيط
وهجيب طرفين الخيط معايا في ظهر الشغل وهبدأ اشتغل باللون الجديد. هرتفع باللون الجديد 5 اسطر بنفس العدد اللي موجود معايا، 48 غرزة حشو بالشكل دوت. غرزة حشو على كل غرزة حشو هتقابلني لمسافة 5 سطور ب48 غرزة حشو. هكمل 5 سطور ب48 غرزة حشو بدون تناقص او تزايد وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما خلصنا ال5 سطور بالعدد اللي احنا اتفقنا عليه. في المرحلة اللي جاية هنبدأ نعمل تناقص على كل الأسطر اللي جاية. يعني احنا السطر اللي فات عملنا تناقص في الغرزة رقم 8، السطر ده هنعمل تناقص في الغرزة رقم 7، يعني هشتغل 6 غرز حشو بدون تناقص، وفي رقم 7 و8 هشغلهم مع بعض. والسطر اللي بعده هنعمل التناقص بتاعنا في الغرزة رقم 6، يعني نشتغل 5 غرز بدون تناقص، وفي رقم 6 و7 هناخدهم مع بعض. السطر اللي بعده هيكون التناقص في الغرزة رقم 5، السطر اللي بعده هيكون التناقص في الغرزة رقم 4، السطر اللي بعده هيكون التناقص في الغرزة رقم 3. هكمل لغاية ما اوصل لان هيكون معايا بالظبط 12 غرزة حشو زي ما احنا خلينا في الرقبة. هكمل تناقص بتاعي لغاية ما اخلص اقفل الجزء بتاع الجسم، وبعد كده هرجع لكم نشبك مع بعض الراس. هشبكها بالخيط والابرة بردك، وبعد كده نعمل الجاكيت ونعمل الحزام الخاص بفنانيس. رجعت لكم تاني وبالشكل ده زي ما احنا شايفين احنا خلصنا خلاص التناقص، ووصلت للسطر اللي كان معايا 12 غرزة حشو. ارتفعت كمان سطرين بنفس العدد 12 غرزة حشو. في المرحلة دي المفروض ان انا بخيط الراس والايدين بتاعتنا. انا حابة بس ندعم الراس شوية بحاجة خليها متماسكة معانا، فهحط السلك دوت وهحشي فايبر حواليه بحيث ان انا لما احط الراس بتاعتي تكون ثابتة. بس طبعا انا هحاول ان انا ادخله جوه اكتر، وبعد كده هركب الراس بالخيط والابرة عادي خالص في المكان ده، وهنركب ايد هنا وهنركب ايد هنا بالشكل دوت. هخيطهم بالخيط والابرة وهرجع لكم نعمل الجاكيت مع بعض. رجعت لكم تاني وبالشكل ده زي ما احنا شايفين انا ركبت الراس والايدين الطريقة دي اهي كده. ما بقاش فاضل لنا غير الحزام. الحزام انا عملته 40 سلسلة واشتغلت عليه بغرزة النص عمود. الحزام على قد بالظبط، انا قست على قد الوسط بتاعي في المنطقة دي. وطبعا مش هقفله دلوقتي قبل ايه ما نعمل الجاكيت. الجاكيت انا بفكر اعمله باللون اللي هو الاحمر ده. نجرب ونشوف، وطبعا اللون يرجع لكم حابين نعمله بالبني مفيش مشكلة، بس انا حابة ندي نوع من البهجة شوية. الجاكيت هنشتغل 22 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22. بالشكل دوت هرتفع بعد ال22 سلسلة بسلسلة كمان، وهشتغل 3 حشو. 1 2 3. وفي رقم 4 هشتغل 2 حشو، يعني هعمل فيها تزايد. بعد كده هشتغل 4 حشو بدون تزايد. 1 2 3 4. وفي رقم 5 هعمل تزايد. 1 2. تاني هكرر 4 بدون تزايد. 1 2 3
4. وفي رقم 5 هعمل تزايد 1 2. تاني 4 بدون تزايد 1 2 3 4. رقم 5 هنعمل تزايد 1 2. بعد كده هيتبقى معايا 3 نعمل في فوقيهم 3 حشو 1 2 3. عفوا. هرتفع سلسلة ألف الشغل بتاعي الناحية التانية، هشتغل لغاية ما اوصل لأول غرزة فيها تزايد. ادي 1 2 3. ودي غرزة التزايد بتاعتي رقم 4. هشتغل 4 كده، أول غرزة في التزايد اشتغلت فيها واحدة يبقى معايا 4. بعد كده هعمل 4 سلسلة 1 2 3 4. وهروح هنعد من تحت، عايزين نروح لغاية مكان التزايد التاني اللي هو ده. هنعد من تحت 1 2 3 4 5. ودي أول غرزة في التزايد هشتغل فيها اهي. وبعد كده هشتغل لغاية ما اوصل للمكان بالشكل دوت. هشتغل غرز الحشو لحد ما اوصل لمكان التزايد اللي بعده. هشغل منه اول غرزة في التزايد وهعمل 4 سلسلة 1 2 3 4. وهروح لمكان التزايد التاني وهشبك بغرزة حشو وهشغل باقي الغرز اللي فاضلالي غرز حشو كده. 2 3 4 2 3 4. بس انا عايزة اشغل الرابعة دي في الحرف هنا. بعد كده احنا كده عملنا الجاكيت بتاعنا اهو. لو قفلنا كده هيبقى الجاكيت بتاعنا والاكمام في المكان دوت اللي احنا عملناه زي بالظبط جاكيت فطوطة هو. بعد كده كل اللي انا هعمله ان انا هشتغل بشكل طبيعي زي ما انا شغالة على السطور دي رايح جاي رايح جاي لغاية ما اوصل لطول الجاكيت اللي انا حباه لفنانيس. وبعد كده هوصل خيط عند الكم وهشتغل دايرة على الاكمام لغاية ما اوصل لتلتين الكم، لان اكمام الجاكيت بتاع فنانيس تلتين. هشتغل زي ما اتفقنا بنفس الطريقة بتاع جاكيت فطوطة. لو حابين كمان تراجعوا جاكيت فطوطة وهرجع له. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلصنا الجاكيت بتاع فنانيس بنفس الطريقة اللي احنا عملنا بيها جاكيت فطوطة ولبسناه بالطريقة دي. دي كانت شخصيتنا النهاردة الرمضانية. اتمنى يا رب انها تنول اعجابكم. كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم وعلى كل احبابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب واستنوني فيديو جديد من وي. قول لهم باي يا فنانيس وكل سنة وانتم طيبين.